فيديو جديد وفي بارتي جديده. غنشوفوا هذا النهار لا دوزيام بارتي في لا سيسيون اللي هي لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل. كما قلت لكم في لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل كانوا عندنا 3 بارتي: la constatation de la cession, la constatation de la dotation ou la sortie. في هذه la session des immobilisations عندنا غير deux étapes: la constatation de la cession ou la sortie. هاد الجورنال هذا ما كيتبدلش كيما في لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. كنتي مخلص بشيك بانكير غديبيتي بنك، كنتي مخلص اون اسبيس غديبيتي كاس، كنتي مخلص اكريدي غديبيتي كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون وغنكريديتيو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. الا كنا خدامين ديك ليموبيليزاسيون كانت انكوربوريل وغنكريديتيو برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. الا كانت ديك ليموبيليزاسيون اللي خدامين فيها كوربوريل ولي مونطون كنديرو لو بري دو سيسيون ديالهم كاملين وفي ليبيلي كونستاتاسيون دو لا سيسيون. لا دوزيام بارتي لا دوزيام ايتاب علاش ما كايناش؟ حيت هادو سو سون دي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل، ما كيدارش عليهم لامورتيسمون وحنا غنحسبوا الدوطاسيون امبوسيبل. داكشي علاش لا دوزيام بارتي ما كايناش. دونك لا دوزيام بارتي ديال هاد لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل هي لا سورتي. كنديرو في الديبي فينا دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل سي دي ولا فينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي وكنكريديتيو لي موبيليزاسيون كونسيرني. مثلا كنتي خدام ماتيريال دو ترونسبور غدير هنا فينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي ماتيريال دو ترونسبور غدير في لي مونطون فالور دونطري فيهم بجوج وفي ليبيلي لا سورتي. الا لاحظتوا الفرق ما بين لا سورتي دي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل و لا سورتي دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل هي لو كونط امورتيسمون ما كاينش. في لي موبيليزاسيون امورتيسابل كنا كنلقاو هنا امورتيسمون عاد لا فينا. علاش في نظركم بما انها هي ديجا راه ايموبيليزاسيون نون امورتيسابل علاش غنحسبوا الكومول؟ ما يمكنش، هي نون امورتيسابل غنحسبوا الكومول امبوسيبل. داكشي علاش. وهاد لو كونط بحد ذاته لا فينا دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل سي دي راه هي لا فالور نيت دامورتيسمون. لقات بزاف ديال لي كريتيك حيت كيقول لك واش هي ليموبيليزاسيون نون امورتيسابل وكاين لو مو امورتيسا فينا فالور نيت دامورتيسمون وكاين هاد لو مو دامورتيسمون ما يمكنش. ولكن واخا لقات لي كريتيك ولكن كنستعملوها وكنديرو في ليبيلي لا سورتي ولا فالور دونطري فيهم بجوج. ها هو لو جورنال سالينا معاه. غندوزو ليكزارسيس دابليكاسيون. L'entreprise Qasmil a procédé le 4/10/2018 à la cession de son terrain acquis pour une valeur de 100 000 dirhams à 130 000 dirhams et son fonds commercial acquis pour une valeur de 45 000 dirhams à 55 000 dirhams par chèque bancaire. Le travail à faire: enregistrer au journal les écritures de la cession et de la sortie. نسيت ما قلت لكمش واحد الحاجه: الا كانت لي موبيليزاسيون طوطالمون امورتي ردوا البال كلكو سوا واش كتحسبوا لانويتي في داك العام ولا في لو جورنال. الا كانت لي موبيليزاسيون طوطالمون امورتي كيولي الجورنال بحال هادي، حيت راكم عارفين فاش كتكون طوطالمون امورتي لامورتيسمون كيكون ايكال زيرو. دونك حنا ما يمكنش لينا نديرو امورتيسمون مثلا du matériel de transport ونديرو لا فينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي و ليموبيليزاسيون ونديرو هنا ماتيريال دو ترونسبور ونكتبو في لامورتيسمون هنا زيرو. زيرو في الجورنال ما كاينش، داكشي علاش هو ديجا زيرو ما كنكتبوهش. ردوا لها البال وفاش يكونوا عاطينكم تحسبوا لا نويتي في داك العام ديروا داك الجدول الصغير اللي كنت كندير لكم اني وكا ولا بروغادا. دونك ندوزو ليكزارسيس ديالنا. travail à faire: enregistrer au journal les écritures de la session et de la sortie. نشوفوا l'écriture de la session سهله. قال لنا بعدا ديما نشوفوا باش خلصنا. قال لك par chèque bancaire. دونك غنديبيتيو لو كونط بانك produit de cession des immobilisations incorporelles حيت عندنا fonds commercial intouchable au produit de cession des immobilisations corporelles حيت عندنا لو terrain عندنا constatation de la cession du terrain et du fonds commercial وغنديرو le prix de cession ديالهم بجوج. غنديرو 130,000 حيت incorporel fonds commercial 55,000 حيت terrain corporel و لو توتال ديالهم غنديروه في البنك. l'écriture ديال la session سهله. l'écriture ديال la sortie غنديرو فينا des immobilisations incorporelles CD incorporelles حيت fonds commercial فينا des immobilisations corporelles CD حيت terrain fonds commercial terrain. غنديرو لا فالور دونطري ديال كل واحد.
فون كوميرسيال لا فالور ديالنا لا فالور دونطري ديالو هي 45000 دونك غنديروها في انكوربوريل فون كوميرسيال. التيران فالور دونطري ديالو هي 100000 غنديروها في كوربوريل وفي تيران نو. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد لابارتي، راها سهله، غير ركزوا في لي دات وفي البروغاتا، واش توتالمون امورتي ولا بارسيالمون امورتي، واش داك لو بيان واش داك لو بيان امورتيسابل ولا نو امورتيسابل. كما قلت لكم في واحد لا فيديو، لي بيان نو امورتيسابل هما الفون كوميرسيال والتيران ولي تيتر. كما لاحظتوا في هاد لا فيديو ما هضرتش على لي تيتر، حيت لي تيتر فيهم لا سيسيون طويله شويه وبغيت نتعمق فيها في لا بروفيزيون. فاش غنقررهم ان شاء الله في لا بروفيزيون غادي ندير لا بارتي ديالهم بوحدها وتركزوا فيها مزيان. داكشي علاش ما درتهاش في هاد لا فيديو. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا، خليو لايك او كومونتير وبارطاجيوها مع صحابكم.